حب النبي على الإنسان مفترض، وحب أصحابه نور ببرهان. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان، ولا أبا حفص الفاروق صاحبه، ولا الخليفة عثمان بن عفان، ولا عليا أبا السبطين، نعم فتاه أوصى به الله في سر وإعلان، فهم صحابة خير خلق خصاهم رب العباد، رب العباد بجنات ورضوان. فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجزاه بإحسان. حب النبي